كاع ما كان والو، هاكش ما تعطوني كاش تشيباك ضرينا شوي. المهم قلنا هذا داعية، انا سميته داعية مهبول. كنت تسمعوا الكلام تعرفوا بلي مهبول. نسمعوه، هيا روح اطلق يا حسين. لما استيقظ شعب فارس مثل ما الآن يستيقظ شعب الجزائر. شعب الجزائر عنده حقد على عمر؟ ما عنده. أما الآن بوادر دا يصير، يعني شعب الجزائر يكره الآن عمر، كثيرين، جماعات، أفواج، مو هالشكل؟ كم سنة تلاقي شعب الجزائر هم أكثريته ماذا يكرهون عمر بن الخطاب. شو يقولون بعدين؟ يقولون أن عمر فتح بلاد الجزائر، فهو ما فتح بلاد الجزائر. شايف شلون؟ شو يطلعون لهم يعني عذر ذاك الوقت. زين، عودة عودة مهبول. لما استيقظ شعب فارس، هذول اللي جابوا الامريكان لبلادهم خلاوها. شعب الجزائر عنده حقد على عمر؟ احبس احبس. ما عنده. يا عمر سيدك رضي الله عنه، عمر سيدك وسيد سيادك، والله وتقلب كاع الجزائر، اديها من عندنا وي بورتي في، ابداها من الشرق للغرب، من الشمال، ما كاينش، احنا ما كاينش كاع اللي عمر بن الخطاب رضي الله عنه ورضوا عنه. تي مهبول يا حسين، راني حذرتك اخر مره حسين، والله غير حذرتك. انا راني ندير فيك لامان هذو les vidéos هذو، الفيديو اللي تلقى واحد مهبول كيما هذا ما تجيبوليش، يرحم بصح خليني خلي يا ما هو محاضرات. انا كون كنت داخل الجامعه نتمرغ بالضحك. والله كون كنت داخل الجامعه والله غنتمرغ من الداخل. اطلقني نزيدو نزهو شويه شويه. بوادر دا يصير، يعني شعب الجزائر يكره الان عمر، كثيرين، جماعات، افواج، مو هالشكل؟ كم سنة تلاقي شعب الجزائر هم أكثريته ماذا يكرهون عمر بن الخطاب. شو يقولون بعدين؟ يقولون أن عمر فتح بلاد الجزائر، فهو ما فتح بلاد الجزائر. شايف شلون؟ شو يطلعون لهم يعني عذر ذاك الوقت. اسمع والله نضحك صعب نمثل. زين والله هذا وين عرفت الهبال تاع الصح مهبول. نحن نكره عمر عليها، كش ما درنا عمر، ما درنا والو. عمر سيدك، عمر كان الشيطان يبدل الطريق يشوفوا تلحق تاع عمر، خليتوا بلادكم الله لا تربحكم، تحاولوا تدخلونا بلادنا. يا ورا قالت المهبول، يا ورا قالت احنا شعب مسودي. تعرف شنو مسوديه؟ مسودي متلاحم. انتم راكم مطنوحه تشوفونا هكذا منا والحراك والسياسه ومن تحسبوا واقع صح احنا عديان. يا روح اقرا التاريخ، روح. حنا نتاكلوا في بيناتنا، بصح يدخل واحد مهبول كيما انت، شفت كيف الحيه تجي بين الضروس هكذا تاع الرحى، والله غينرحوك. روح تلعب بعيد يا وليدي، روح روح دور لك في اليمن وفي هذيك قاز الاخرين هذوك الجوايه، حنا والله ما تاكل كسرة عندنا يا مهبول مهبول. اطلق يا حسين، قال لي تهبطوا، انت مهبوله حسين، انت مهبوله يا دا نهبطوا ولا نوسخ. هذه يدي الطاره، شو شو الله يبارك زومي ها بيضاء بيضاء بالعلالي. انا هذه نوسخها على جهاز المهبوله. اطلق علي المهبول يروح الحي هذه، اطلق.